بسم الله الرحمن الرحيم. ويانا الشاعر المليون ميثم السماوي بعد غيبة دامت يمكن اسبوعين. قد اخر فيديو اسبوعين مو؟ إيه. الله والله مرن عليه 100 سنة، دامت اسبوعين، وهاي المرة يرجع لكم بقصيدة على الصداقة والخوة، فليتفضل مشكورا. تفضل استاذ ميثم. انت الحبيب الروح. الله. انت الحبيب الروح، انت حبيبي، كان عندك جناحات تعوفني حبيبي. الله، على صوتك بس بلا زحمة. انت الحبيب الروح. ايه. انت حبيبي، كانك عندك جناحات تعوف حبيبك وتروح. اتمنى مثل الناس ما القى مثلك، عرفت الناس هواية بس ما القى مثلك. شنو اللي غيرك هواي وشنو اللي غيرك انت؟ انا وياك حبنا هواي، ما حد يغيرنا انت، بس اكو شي بيناتنا وتعرفني ليش. انا احبك ما احب غيرك هو، وتقولي ليش؟ لان طبعك طبع يا ناس، طبعك انت، انت حتى تدوخ العالم ما تدوخني انت. لو انت مثل الناس، لو انت مثلي، انعجبت بصوتك وايد بس ما ادري مثلك. شنو انت وشنو يا ناس؟ شنو انت؟ الله. ايش علمك بالحب انت؟ وش علمك بي انت؟ صارت علي هواي ينغبت عني، اتمنى مثل الناس ما القى مثلك جمالك. الله الله الله. يا اخي والله راقي، والله العظيم يعني. انت الصورة وانت الحياة وانت قمر. الله. اتمنى مثل الناس ما القى مثلك، انت العفتني وضاع مني. خسران. خسران بالعمر هواي، يا شفتني بس تتندم على روحك، يا روحك انت. اتمنى مثل الناس ما القى مثل جمالك انت. الله. ميثم، ذيك المرة حكيت لي على البنا هذا اللي عذبك ولوعك، شلون اعطيتني قصيدة بالمحل عليه؟ لا بالخوة، بالخوة. على عيني وراسي. بالخوة. على عيني وراسي. عتاب، عتاب على كل بنا، مو علي، مو علي. لا، ما. على كل بنا. عتاب بالخوة، عتاب هيك، عتاب مجرد عتاب، لا تجيب اي طاري. عتاب. ما اريد اعاتبك هواي، ما اريد اعاتبك. الله. اعاتب كل الناس بس انت ما اريد اعاتبك، بس ما جيت انت ويا عدل وتقول لي ليش بيك؟ ما تدري بيا حسيت هواي، يلعفتني انت. الله. اتمنى مثل الناس ما القي مثلك انت، بس خطايا انت وانت روح انت. تالي ما تالي تضحك علي وتقول لي ما القي مثلك انت. الله. هاي حسرة، هاي من طقيت على رجلك هاي بحسرة. قلبي. والله العظيم انا حاسس بيك ترى. حاسس بيك. ايه، على فكرة. بعد يعني صارت اللي ببالي واللي بباله، بس هي بعد ما يفيد الحكي وياك. الله وكيل. الله كريم. اقول لك مثل ما دريت، رحومي هسه خابرناه وجاي من الهند وهسه بالنجف. خوش. فقال له خابره، قال لك اريد قصيدة بعد انت بكيفك، عتاب، غير مرة حسين. شوق. انت مو قلت له ابعث لك هسه؟ مثل ما قلت لك غير مرة. ها. ولا حسين انت تعبان ما خلق وبك خير ودلة، يوما ان شاء الله ولا هاي بك خير ودلة. بس اريد اكون يعني هاي القصيدة هزك تجي. يا هزه، خلي رحومي يفك حلقة. ايه والله. ولا حسين هو لازم يفك حلقة. مثل ما قلت لك ظل صافي هسه وداخ من خابرني داخل عليه هسه ظل صافي. اي لا لا هو انا قال لي ودار رسالة، قال لي شنو هاي يعني ما استحمل، يقول لي راح بروح نشط. يلا بعد قلب حسوني اترخص انا. بعد راسي. يلا.